شي اكيد المتحدث والمتكلم والمتيكل على المايك ابو كيان صقر النجف. يا عمري، اليوم نجيب لكم هذا الحساب اللي تكلمنا عنه سابقا، اللي مزور علي اخو بلعت العار. يا عمري هذا، شوفوا يا عمري، وافق على الطلب الصداقة من بلعة العار. كتب لي هلا وقلت له هلا وبلاع العار، راقب حسابك تزور علي. كان يدز لي ضحكات، كاتب لي ضحكتني والله. قلت له راقب وشوف، اذا ما طار انا مو اسمي صقار النجف. للعشرة كان طايرة. خوات.